تجيب فلوس. انت احسن واحد، انت احسن واحد العمال، ما شاء الله عليك، ما في ناقص. 2000 اكيد. 1000 2000 بيض الله وجهك. انت نفر قد كويس، هذا بنقلدش. يلا يلا اسر اسر، هذا 2000. ها ما شاء الله، انت بعد والله انك محترم ونظيف، شكلك تشتغل عند شيخ. 500 1500 600 700. ما في فلوس بابا. ما في شغل. ما في شغل. ها ما في شغل. الحركات هذه انا ما احبها ما في ترى. شغل. انا بابا موت. انا بابا موت. بابا موت يرسل فلوس، يعني ابوك ما ترسل له في القبر فلوس. بابا موت. تلعب علي. بابا موت. خرج نهائي، اقلب وجهك، خرج نهائي. ابوك لا بابليشك. هات حبيبي، في حلاق، شوف حلاق نفر سعودي الحين غالي، كله غالي. ها ما في يحلق 5 ريال 6 ريال 30 ريال. ها بعدين يجيب انت 3000 ريال. معلوم انا كلام ما في معلوم. امسك الفلوس، امسك 500 1000 1005. برافو عليك، برافو عليك. ديبان ديبان، يلا يلا دحدل دحدل دحدل. امسك الفلوس، امسك الفلوس. اوه كيف لمنيو غالي ودرايش؟ ما في غالي، ما في. انت مسكين. اي بابا موت. انا ماما ولا بابا؟ مانا ما الله من النصب. والله اني عارف انك حرامي تليفونات. انت يزور اقامات، انا معلوم. في شبه شيم جريد انا اشوفه. كمار ما في كمار، بس ما في مشكله. 1000 1005 ما في. ها روح وقف هناك، روح وقف هناك، تلعب علي انت. خلينا خلينا فلوس. هات هات هات. ما في فلوس. ليش ما في فلوس؟ ما في شغل. ما شاء الله كلكم شغالين في مقبره. ابوكم ماتوا وامهاتكم ماتوا، كل واحد هناك. اللي بابا موت ابو موت يوقف هناك. اللي بابا موت، ماما موت، ابو ماما موت، ما في موت. بابا هات فلوس، هات فلوس. 1000 1005. يلا اقلب وجهك هناك، اقلب وجهك. صديق قسما بالله يا واحد ما يجيب فلوس كله بابا موت ماما موت، كله خرج نهائي، كله خرج نهائي. هي الحين ما ماتوا، ما في موت. ما في موت اول موت. ما في موت، ما في موت. اقلب وجهك، كله ما في موت. ما في موت اول موت بابا. هات فلوس، هات فلوس. تعال هات فلوس. تعال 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 تعال. تلعب علي، تلعب علي. على كم هذا؟ 200 ريال بس؟ 150؟ انا يجيب صاموني انا؟ خرج نهائي، فاهم ولا لا؟ يلا برا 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 برا. حبليشكم. الله تبارك الله. مصطفى يا ديبال. ايوه يا بابا. كم سجلت؟ كم سجلت؟ اهو يا بابا كل حاجه كويسه. ايه بص عندنا 20 نفر خروج نهائي. ايوه 20 نفر. وعندنا اللي ابوه مات 6 اشخاص. ما شاء الله. وبرضه اللي مامته ماتت 7 انفار. ما شاء الله. والله البنجليه دول عليهم عذار. عزار. ايه